مبدئيا لو انت ضعيف في الحركة وايمك ضعيف اللي هو بيمسك في الجسم ما بيطلعش على الراس، برضه حابب اقول لك انه الفيديو ده ليك. او ايمك بالشكل ده اللي هو بتلعب وخفيف وسريع وكل حاجة وبترمي تلج وكل حاجة، بس الايم بتاعك بيطلع فوق الراس او بيمسك في الجسم، الراس دي منطقة ما بيشوفهاش، فحابب اقول لك انه الفيديو ده ليك. واخيرا لو انت الايم بتاعك بيضرب احمر احيانا اللي هو في الواحد ممكن يجيب هيد او ما يجيبش، برضه حابب اقول لك انه الفيديو ده ليك. وهتحول الايم بتاعك من اللي انت شفته ده للي انت هتشوفه دلوقتي ده بالشكل ده. زي ما انت شايف حرفيا لعبك خفيف، سرعة ايمك سريعة، الهدات بتجيبها باقل مجهود. فالفيديو وبكده نقدر نقول صباح العسل يا اخواتي، عاملين الاخبار؟ يا رب الكل يكون بخير وفي افضل صحه وهنا. ورجعت لكم اخيرا بفيديو حرفيا دمار شامل. بس قبل ما نبدا في الشرح يا ريت تنزل حالا تفجر الاشتراك، واهم حاجه ما تنساش اللايك العنيف بتاعك، والاهم من ده كله ما تنساش طبعا تفعيل زر الجرس عشان يوصلك اشعارات بفيديوهاتنا الجديده. وان شاء الله باذن الله بعد ما اخلص الفيديو ده في بث مباشر هعمله لاعدادات الهيد شوت. يعني فاهم يعني ايه بث مباشر لاعدادات الهيد شوت؟ يعني هعمل لايف، وعلى اللايف انت هتيجي تلعب معايا روم او ايا كان، وهشوف طريقه لعبك وهقول لك ازاي تظبط ايمك وايه افضل حساسيه ليك وكده. المهم ده مش موضوعنا، خلينا في موضوع النهارده واللي هو افضل اعدادات الهيد شوت اللي لعبت فري فاير. مبدئيا يا شباب على طول خلينا ننزل تدريب، لان هناك هوضح لكم كل حاجه بالتفصيل. وزي ما انتم شايفين بكده خلاص نزلنا التدريب. مبدئيا يا شباب حابب اوضح لكم حاجه، طبعا اللعبه اتغيرت في التحديثات وكمان الايم اتغير معاها في التحديثات الاخيره، فلازم تعرف حاجه اساسيه انه الايم بتاعك حاليا اضعف من الايم الاول. يعني انت اصلا لعبك زي ما هو وسرعتك زي ما هي، ولكن فري فاير هي اللي بوظت الايم بتاعنا. يعني من الاخر كده باختصار اللعبه اللي بوظت الايم بتاعنا، مش احنا اللي ضعفنا. عايزكم تكونوا فاهمين الحاجه دي كويس. وجاتني اخبار ساره جدا انه التحديث الجديد الايم بتاعه هيرجع زي لعبه فري فاير الايم بتاعها الاولاني اللي هو زي التحديثات الاولى. فحرفيا انا عايز اقول لك بالاعدادات اللي انا هديها لك دلوقتي ومع التحديث الجديد انت هتبقى زي الهاكر، ايمك مش هيضرب غير اللون الاحمر بس. مبدئيا خلينا نروح على طول على الصندوق ونجيب معانا اسلحتنا اللي بنلعب بيهم دايما وبنظبط بيهم دائما الايم، واللي هو الديجل واليوم بيه، واخيرا سلاح النقار بتاع الوان شوت، ونجيب الجلايه دي. تمام بكده جبنا الاسلحه اللي احنا هنظبط عليها الايم. وطبعا لو ظبطت الايم على الثلاثه دول الديجل واليوم بيه والنقار انت كده ايمك يا باشا في الفل خالص في السليم. ومبدئيا يا شباب هنتكلم عن حجم زر الضرب. اكيد دلوقتي هيجي واحد يسالني يقول لي هو زر الضرب حجمه بيفرق في الايم؟ حابب اقول لك ايوه بكل تاكيد الحجم زر الضرب بيفرق في الايم، وانا هقول لك دلوقتي بيفرق في ايه. حجم زر الضرب كل ما انت تكبر حجم زر الضرب كل ما الايم بتاعك دقته بتزيد ولكن سرعته بتقل. يعني ايه؟ خلينا اوريكم عملي. دلوقتي احنا حجم زر الضرب ده صغير، خلينا نحفظ ونخش جوه ونشوف. بص كده ركز معايا، انا هاجي اضرب وحرك الايم. تمام بص كده الايم سريع وخفيف زي ما انت شايف كده معايا. لو جيت دخلت هنا على اعدادات ودخلت على وسائل التحكم ورحت مزود حجم زر الضرب ل 100 اكس، تمام اللي هو على الاخر زي ما انت شايف كده، وحركت الايم حرفيا يعني تقل شويه انا وبضرب، اما في اللفه العاديه سريع، اما كان انا وبضرب الايم تقيل مش سلس زي الاول. يعني مثلا خلينا نحط حجم زر الضرب وليكن مثلا على ال 40 وده الحد العادي بتاعه. تمام وانا كده حاطه على الوضع الطبيعي بتاعه وجيت اضرب على الخصم زي ما انتم شايفين الايم شويه اصفر وشويه احمر. يعني زي ما انتم شايفين بيمسك مره في الجسم ومره في الراس وكده، ما بيطلعش فوق الراس، يعني اللي هو بيعدي على الراس وينزل تاني وكده. ففي الحاله دي احنا عايزين نعمل ايه؟ عايزين نسرع الايم شويه ونقلل الدقه، مش مهم الدقه حاليا. فنعمل ايه؟ نقلل حجم زر الضرب زي ما احنا اتفقنا. كلما قل حجم زر الضرب كلما زادت السرعه ولكن الدقه قلت. تمام اما كلما زاد حجم زر الضرب كلما الدقه زادت ولكن السرعه اللي قلت. فاحنا دلوقتي عايزين نزيد السرعه فنضطر ان ننقص من حجم زر الضرب، وليكن خلينا ننقص 10%، وبكده نقدر نجرب نشوف الايم. اوكي يعني حمر شويه وفي اصفر برضو لسه، خلينا نرجع كمان ننقص كمان 10%، نخليه مثلا وليكن 20% بالشكل ده. نضغط حفظ ونرجع نجرب مره تاني. اوكي الايم بيطلع فوق الراس شويه بس بيجيب هدات ولكن بيطلع فوق الراس حبتين. تمام فنقدر نزوده وليكن مثلا 5%. اوكي بالشكل ده كده. تمام خلينا نجرب مره اخرى من جديد. اوكي تقريبا كده الايم حاجه يترد عنها يا شباب زي ما انتم شايفين حرفيا الايم حمر بشكل كبير. اوكي يا شباب خلينا نجرب الديجل والنقار من مسافه ابعد شويه. اوكي تمام خالص حلو خالص.
زي ما انتم شايفين يا شباب الايم حرفيا بيجي فشيخ، حرفيا الايم بالشكل ده انت تقريبا كده تكون راضي عنه خالص. وليكن احنا بس ظبطنا الاعدادات حاليا من حجم زر الضرب، لك ان تتخيل انه الايم ده اتغير. المهم دلوقتي هنخش على حساسيه اللعبه من حيث الحساسيه بتاعت اللعبه اللي هي الحساسيه العاديه واللي هي اللي انت هتشوفها دي، وبرضه حساسيه الدي بي اي. وانا عايز اقول يا اخويا هنا واقسم لك بالله انه حرفيا اللي فات ده حاجه واللي جاي ده حاجه تاني خالص، فعايزك تستعد وتركز معايا جدا في اللي جاي. مبدئيا يا اخويا الحساسيه انت في التليفون هنتكلم عنها بالرام، يعني سواء هنبدا من رام 2 جيجا لحد ما توصل معانا لرام 8 جيجا او اكتر. تمام، فركز معايا. هديك كل فئه من الرامات حسب الديفايس بتاعها وافضل حساسيه ليها، فعايزك تركز معايا بشده. ومبدئيا هنبدا من الرام الاضعف الى الرام الاقوى. تمام، وطبعا الرامات بتنطبق على جميع الهواتف سواء كانت هواتف ايفون، سامسونج، ريدمي، ريلمي، ايا كان نوع التليفون كله بينطبق عليه. وهنبدا لو الرام بتاعتك من 2 جيجا لحد 3 جيجا انصحك بشده انك تحط العام ده 80 او 90 وما ترفعش دي بي اي. تمام، وب90 حد اقصى، يعني بص ما تزودش عن كده، لانك لو زودت في الحدود دي اكتر من كده الايم بتاعك هيكون مش دقيق لانه الهاتف بتاعك ضعيف، فبالتالي الايم بتاعك هتلاحظ فيه مشاكل بكثره او بشده. فانصحك انك ما تتزودش العام عن ال90 او ال80. وبكده ننتقل للنقطه الحمراء، والنقطه الحمراء تحطها 100 من دون انفصال، 100 على طول، لانه هتسرع لك الايم شويه. تمام، بعد كده بالنسبه للسكوبات مش هتفرق، تقدر تحطها زي ما انت عايز، ولكن يفضل انك ما تزودهاش عن ال50 او ال60، يعني في الحدود دي كده، ال50 هنا او ال60 بالشكل ده. طبعا بالنسبه لسكوب 2 او سكوب 4. تمام، بالنسبه للسكوبر بتاع الاو تقدر تحطه براحتك، عشان لو زودته اكتر من كده تقريبا الايم بتاعك ممكن تلفه تلاقيه ما بيلفش مرات يلف بسرعه. تمام، ده هيكون من ضعف التليفون بتاعك. المهم لو جينا نطلع ليفل فوق ووصلنا للاربعه رام، هنا طبعا الدنيا بتتغير 200 درجه. اول حاجه عايزك تحط هنا العام دي 100%. بعد كده النقطه الحمراء دي يا شباب عايزكم تحطوها 75% بالشكل ده. بعد كده ننتقل لسكوب 2، وانا عايزك تحطه هنا ما بين الليفل 80 بالشكل ده او 75، اي حاجه من دول. اي نعم هو مفيش فرق كبير، ولكن الفرق اللي انا ذاكره لك ده حاجات بسيطه خالص في الايم، يعني اللي هو ما تدورش من الاخر. تمام، ننتقل بعد كده لسكوب 4، واللي هو عايزك تحطه من 50 بالشكل ده لحد 60 يا شباب. تقدر تحطه في اي حاجه من دول. ولو حسيت في السكوبات اللي انا بقول لك عليها، الحساسيه اللي انا بقول لك عليها انها بطيئه في الحركه، يعني لما تيجي تفتح سكوب وترفع الايم لفوق ما بيجيبش يد معاك بسهوله، انصحك بشده انك تزود السكوب بالشكل ده، سواء كان 5% 10%، المهم انك تزود. بالنسبه لسكوب الاوم تقدر تحطه من 0 لحد 50 عادي، ما فيش اي مشاكل معاك بالنسبه لهواتف 4 جيجا رام. تمام، بعد كده لو جينا طلعنا ليفلين لفوق شويه ووصلنا لل6 رام، اقدر اقول لك انك تحط العام دي 100، وكمان تحط النقطه الحمراء يا شباب 9 بالشكل ده كده في 9. تمام، وبالنسبه للسكوبات تقدر ليك الحريه الكامله انك تعملها 100% او 100% كمان في اي سكوب من الاثنين 100%. ولو لاحظت في اي وقت انه الايم بتاعك بيطلع فوق الراس، على طول تروح داخل هنا منقص من الحساسيه بتاعت السكوب بالشكل ده، تنقص 15% 10% 5%، المهم ما تنقصش كتير. يعني اولا عايزك لو انت حاطه 100% تنقص 5% بس مثلا او 6%، بعد كده تنقص لو لقيته برده بيطلع فوق الراس تنقص مثلا بنسبه 10%، بعد كده 5%، لحد ما تلاحظوا انه ظبط معاك. بالنسبه للاوم ليك الحريه الكامله انك تعمله 100%، ولكن ما انصحكش لانه السرعه بتاعت الايم عندك هتكون سريعه زياده عن اللزوم، فبالتالي انت مش هتعرف تتحكم في الايم. اما لو التليفون بتاعك 8 جيجا رام، يعني انت كده فوق يا معلم، انت كده وصلت ليفل ماكس. فبص عايزك تركز معايا، انت تقدر تحط العام دي 100 على الاخر، وكمان النقطه الحمراء 100، والعدسه سكوب 2 100، وكل حاجه 100 حرفيا. هنا اللعب بتاعك كله مش في الحساسيه، لعبك كله هيكون في وسائل التحكم، في حجم زر الضرب، وفي نفس الموضوع في الدي بي اي. ومبدئيا هنتكلم عن الفئه الاولى واللي هي من 2 جيجا رام لحد 3 جيجا رام، ودي طبعا بكل صراحه يفضل ليها الدي بي اي ما يزيدش عن ال 400. الدي بي اي العادي بتاع التليفون هيكون 360، ده طبعا الدي بي اي العادي لجميع الهواتف مش جميع التابلتات، اللي هي التابات مش للتابات للهواتف بتكلم. تمام، فالدي بي اي ده بيكون العادي لجميع الهواتف. انت عايزك ما تزودوش عن 400، يعني معاك حوالي 40% بس تقدر تتحكم فيهم، اللي هم من 360 لحد 400. ده كان بالنسبه للهواتف اللي هي 2 جيجا رام لحد 3 جيجا رام. ننتقل بقى للليفل الاعلى شويه واللي هو 4 جيجا رام. ده يا اخويا يفضل له دي بي اي من 500 لحد 600
650. لو زودت اكتر من كده تقريبا هتلاحظ في مشاكل في الايم من ناحيه الرفع، من ناحيه السلاسه، هتلاقي في حاجات غريبه بتحصل عندك. يعني زي ايه؟ مثلا هتيجي تضرب على الخصم تلاقي الايم بيطلع فوق الراس بشكل غريب، مرات تيجي ترفع الايم تلاقيه ما بيرفع، مرات تلمسه حاجه خفيفه تلاقيه رفع زياده عن اللزوم، فهتلاقي في مشاكل عندك في الايم. ولو جينا نطلع ليفل شويه لفوق ووصلنا للرام 6 جيجا، اقدر اقول لك هنا تقدر تستخدم من دي بي اي 700 لحد دي بي اي 800. حرفيا هنا انت اللعبه هتكون سلسه معاك بشكل مش طبيعي، تمام؟ اللي هو اللعبه عندك زي الحلاوه ماشيه يا معلم، تمام؟ فركز معايا. الدي بي اي ده هيكون من 600 لحد 800. يعني ايه؟ يعني تقدر تستخدم اي حاجه من دول. يعني بص، انا وليكن انا بتكلم ازاي؟ بتكلم انه هتبدا من 600. انت هتبدا من الدي بي اي العادي اللي هو اللي انا جايله لك اللي هو 600 او 400 ايا كان، هتبدا منه وهتبدا تزود بال30 بال40 بال50 لحد ما نشوف انه انت مستريح على السرعه اللي انت شايفها. يعني مثلا انا قلت لك انه الدي بي اي المناسب ليك من 700 ل 800، انت تروح تبدا من 700 وتزود مثلا 20. برضه لقيت السرعه مش هي بطيئه شويه، تزود 50 برضه لقيت السرعه بطيئه شويه. المهم ما تزيدش عن ال 800، فاهمني؟ كده انت هتلاقي الدي بي اي المناسب ليك. انا بديك دي بي اي مناسب بدني تقييم، تمام؟ وانت بناء عن ده هتظبط قيمك، لان انا مش عارف كل واحد فيكم حساسيته ازاي، سرعته ازاي. عشان كده انا قررت اني اعمل لكم لايف النهارده على الساعه بعد الظهر بتوقيت مصر، على الساعه 1 كده بتوقيت مصر. ونيجي لاخر حاجه واللي هي الهواتف اللي هي فوق ال 8 جيجا رام، وحرفيا دي خلاص كده انت المفروض تختم اللعبه، المفروض قيمك يكون زي التليفون الايفون بالضبط. وهنا حابب اقول لك تقدر تستخدم من دي بي اي 800 لحد دي بي اي 1000 وشويه. يعني مش عارف التليفون بتاعك اصلا ممكن يقبل لحد دي بي اي 1500. ولكن هنا يا اخويا عايزك تركز في حاجه مهمه جدا. كل ما تزود في الدي بي اي هنا عن 800 او 900 او 1000 او 1100 او 1200، انت حرفيا اللعبه عندك بتكون سلسه بطريقه انت مش هتتوقعها. يعني اولا مش هتلاحظ لاج، ثانيا اللعبه هتكون مستجيبه، حركه اصابعك بشكل مش طبيعي، اللعبه هتكون سلسه عندك بشكل خرافي. حرفيا انت كده المفروض الايم بتاعك تلمسه اقل حاجه لفوق يجيب هيد شوت. فالدي بي اي بتاعك المناسب هيكون من 1200 1300، المهم من فوق ال 900. انت طالما وصلت دي بي اي من فوق ال 900 انت كده وصلت الليفل الاحتراف. ولكن لو انت معاك تليفون فوق ال 8 جيجا رام وانت شخص ضعيف اصلا في لعبه، انصحك انك تبدا من دي بي اي قليل وتبدا تدريجيا تتعود انك تزود الدي بي اي شويه شويه لحد ما توصل للدي بي اي 900 1100 في الحدود دي. ده كان بالنسبه للدي بي اي. فاكرين لما قلت لكم على الحساسيه بتاعتها انه كل حاجه تكون 100؟ قلت لكم السر هنا في حجم زر الضرب. وهنا حابب اقول لك يا اخويا انه حجم زر الضرب حرفيا هو هنا اللي هيخلي لك الايم ينتقل انتقاله كليه، مش الحساسيه بتاعت الايم، تمام؟ هو هنا حجم زر الضرب. وهنا طبعا انا هقول لك رقم ثابت هو ده يفضل لجميع التليفونات اللي هي فوق ال 8 جيجا رام. وهنا اخويا حابب انصحك انك تحطه 35% زر الضرب. حجم زر الضرب يكون 36% او 35%. المقاس ده تقريبا افضل مقاس للهواتف ال 8 جيجا رام. ولكن لو لقيت الايم بتاعك بيطلع فوق الراس، عايزك تكبر حجم زر الضرب بنسبه 5% بالشكل ده كده، تمام؟ تحطه 40. لو لقيت العكس الايم بتاعك بتلاقيه بيمسك في الجسم ما بيطلعش في الراس قوي، عايزك تنقص من حجم زر الضرب 5% بالشكل ده وتحطه على 30. نفس الموضوع. انت فهمت القاعده ازاي؟ كل ما الايم بتاعك تلاقيه ماسك في البادي في الجسم يعني تقيل مش خفيف، تنقص من حجم زر الضرب بالشكل ده. اما لو لقيت الايم بتاعك خفيف خالص سريع يعني مش قادر تسيطر عليه، تروح على طول تكبر حجم زر الضرب ايا كان 10% 5% باي شكل من الاشكال. ولكن انا وضحت لك المفهوم الاساسي. وبكده يا اخويا انا اقدر اقول لك حرفيا الايم بتاعك هيتغير من 200 درجه. يعني انا دلوقتي وضحت لك اعدادات الهيد شوت حرفيا لجميع الهواتف. وبكده يا اخويا حابب ابارك لك لانه الايم بتاعك حرفيا هيضرب احمر بشكل مش طبيعي، اللي هو نسبه الهيد شوت بتاعتك هتوصل ل 70% او ممكن اكتر. ولكن ثانيه في حاجه حابب اوضحها لك قبل ما تخرج، والحاجه دي اهم من اللي فات كله. يعني انا عايز اقول لك اللي فات ده حاجه واللي جاي ده حاجه دمار تاني خالص. بص يا اخويا بتوقيت الساعه 1 في نفس التوقيت الفيديو اللي هينزل فيه النهارده، يعني بكره بتوقيت الساعه 1 بتوقيت مصر هينزل فيديو، والفيديو ده هيكون فيه افضل طريقه تساعد الايم في الهيد شوت. يعني ايه؟ يعني انت النهارده ظبطت الايم بتاعك انك تجيب هيد شوت، بكره هنزل لك طريقه تساعدك اكتر في الايم، فاهمني؟ زي ما بيقولوا كده الطبخه لازم
تحط لها اللمسه الاخيره عشان تكمل. تمام. فبكره هنزل لك فيديو يا اخويا في طرق الجامب والتكتيك والحاجات والاوضاع اللي انت هتضرب بيها على الخصم عشان تضمن انك تجيب هيد شوت فيه. عشان كده حابب اكد عليك انك لازم يا اخويا تنزل حالا تشترك في القناه وتفعل زر الجرس. اهم حاجه ما تنساش تفعل زر الجرس عشان يوصلك اشعارات بالفيديو القادم او بالفيديو اللي جاي. وطبعا في ناس ما بيوصلهاش اشعارات من الناس المشتركه، يا ريت تلغوا الاشتراك وتفعله تاني وبعد كده تفعل زر الجرس عشان يوصلك اشعارات دايما بكل الفيديوهات، لانه تقريبا بقالنا فتره ساحبين على القناه، فمش عارف اليوتيوب بطل يعرض الاشعارات بشكل كبير على كل المتابعين. واخيرا اول مره اطلب حاجه منكم زي كده، هسيب لكم رابط الانستجرام بتاعي في الوصف، يا ريت تروحوا تتابعوني عليه. عايزين نوصل 1000 متابع، ولحد هنا خلاص حابب اقول لك مبروك على ايمك، ولحد هنا خلاص برضه نكون وصلنا للنهايه. دمتم في رعايه الله وحفظه، اشوفكم الفيديو القادم، سلام.